السلام عليكم. انا اسمي عمرو عبد الجيد. انا مهندس اتصالات، خريج جامعه حلوان، وحاليا انا مقيم في اسبانيا وعندي ستارت اب في البيزنس كونسلتنسي في اسبانيا. النهارده هكلمكم عن حاجه اسمها ايراسموس باس. بس قبل ما اتكلم عنها هرجع كده حوالي 20-30 سنه كده ورا، هو بحيث ان احنا نفهم يعني ايه كلمه ايراسموس او جت منين. اول حاجه ان كان عندنا الاتحاد الاوروبي قبل ما يكون الاتحاد الاوروبي من حوالي سنه 1960 1970. هم حددوا انواع التعليم من 3 انواع. اول حاجه اسمها فورمال اديوكيشن، الحاجه الثانيه اسمها انفورمال اديوكيشن، الحاجه الثالثه اسمها نون فورمال اديوكيشن. فهم وجدوا ان اللي بيتخرج من التعليم الرسمي اللي هو سواء كان جامعه او مدرسه، سواء كان عامل دكتوراه او ماجستير او بكالوريوس، تقريبا نسبه المناطق عنده 40% طبقا لسوق العمل. طيب ايه هي اصلا خصائص التعليم الرسمي؟ ان انت عندك رقم واحد، انت عندك منهج ثابت لكل الناس، عندك ميعاد محدد للناس ان هي تاخد فيه امتحاناتها، في سن معين محدد، المدرس هو المصدر الوحيد للمعلومه، والمنهج الثابت اللي هم بيدرسوا منه. فبالتالي فحاولوا ان هم عايزين يحلوا الموضوع ده، فلقوا ان احنا ممكن نعمل كوبريشن ما بين الجامعات بينها وبين بعض في دول مختلفه. ان الطالب ممكن مثلا لو انا قلت ان انا بدرس تور جايدنج او ان انا بدرس سياحه، ارشاد سياحي موجود مثلا في المانيا، فممكن اقدر اطلع من الجامعه بتاعتي لمده سمستر ترم واحد او سنه كامله، ممكن اروح اسبانيا وادرس هناك. فمنها انا اولا باخد خبره اكتر، منها ان انا بيحصل اكسباندنج للهورايزون بتاعي والافق بتاعي، والحاجه الاهم من ده كله ان انا بطلع بلغه، ان انا بتعلم هناك اسباني بجانب الدراسه العمليه اللي انا بقوم بيها. النوع الثاني من التعليم اللي هم بيسموه informal education، واللي هو ده اللي هو بيسموه long life learning، ان هو حد بتعلم من خلال خبرات الحياه والتجارب اللي بمر بيها، سواء بشتغل في شركه، رحت خدت تريننج لوحدي، قعدت على اليوتيوب وقعدت اتعلم حاجه بعينها، لكن في الاخر مفيش اي physical evidence او شهاده بتقول انا وصلت ليفل ايه بالظبط. فهي من ضمن خصائص الانفورمال education، هي مرنه جدا. انا اللي بعلم نفسي بنفسي. انا ما عنديش في مصدر واحد للتعليم، انا ممكن اتعلم من اكتر من مصدر، سواء كان شخص، سواء كان انا بروح تريننج، سواء كنت بتعلم اونلاين يوتيوب، كورسات اللي لها علاقه بالموك كورسز. بس في الاخر مفيش حد بيقدر يقيم انا وصلت لمستوى ايه. النوع الثالث من التعليم الاتحاد الاوروبي قال ان هو اسمه نون فورمال اديوكيشن، اللي هو لو جينا ندور على ترجمه حرفيا مش هنلاقي، بس ممكن احنا نسميه تعليم شبه رسمي. هم عملوه ليه؟ لان هو بيجمع ما بين مميزات التعليم اللي هو الرسمي والغير رسمي. التعليم الرسمي ان في كوريكولم اوريدي، في ماتيريال، في ماده علميه، وفي نفس الوقت في شهاده. دي جزء من خصائص التعليم الرسمي. والناحيه الثانيه ان هو لا، ده في مرونه جدا في المكان اللي احنا ممكن ندرس منه، في مرونه في التعامل من خلال السن، وفي الاخر مفيش امتحانات. ففي طرق معينه عشان ننفذ بيها طريقه النون فورمال اديوكيشن. فلو انه في 3 طرق. اول حاجه اون جوب تريننج، اللي هي ليرنينج باي دوينج، انا بتعلم من خلال ان انا بعمل حاجه بنفسي. لو جيت اديت مثال، مثلا لو انا قلت ان في ناس جايه من 5 أو 6 دول عشان يتعلموا كورس ازاي يتعلموا تصوير، فالترينر اللي موجود او المدرس زي ما بيقولوا، الراجل ده بيجي بيعلمهم والله انت عشان تصور المفروض تدوس على الزرار الفلاني، تمسك الكاميرا بالشكل الفلاني، تاخد الكادر بالشكل الفلاني. فده بيسموه اون جوب تريننج. ففي التوقيت ده هو بيعلمه البيزكس، يعني بيعلمه الاساسيات اللي تخليه يقدر يمسك اي كاميرا ويقدر ان هو يصور بيها. بس افرض هو عايز يتعلم اكتر، او هو بالنسبه له عايز يتعلم حاجات ادفانسد، فساعتها في حاجه اسمها جوب انستراكشن تريننج، ان هو بيقول والله لو عايز تتعلم اكتر من كده او عايز تعرف اكتر من كده، والله في مصادر معينه، في ممكن كتب معينه، في لينكات، في فيديوهات موجوده على اليوتيوب. طيب هل الترينر بس لوحده هو اللي بيعلمني؟ لا، ده انا ممكن من خلال الناس اللي مشاركين معايا في الكورس، كل حد فيهم بيشارك بمعلومه او بيقول من خلال خبرته اللي مر بيها، فبالتالي بتعلم منهم بشكل غير مباشر، وده بيسموه indirect learning. فبالتالي هم كانوا الاتحاد الاوروبي كان بيدور ايه البرامج اللي ممكن يقدروا يعملوها في النون فورمال اديوكيشن اللي بتطبق ال3 حاجات، اللي هو جوب تريننج اللي هو بتعلم learning by doing، جوب انستراكشن تريننج، والحاجه الثالثه اللي هو indirect learning. فطلعوا برنامجين، حاجه اسمها European Volunteer Service اللي هو بيسموه خدمة طاعة أوروبية، والحاجة التانية اللي هو Youth Exchange أو Culture Exchange اللي هو مشروع التبادل الشبابي أو الثقافي،
ودول ان شاء الله هنتكلم عنهم في الحلقات الجايه بالتفصيل، ازاي نقدم عليهم وازاي نتقبل فيهم وايه كمان الفوائد بتاعتهم. اشوفكم على خير وتحياتي ليكم والاسره جميعا. السلام عليكم.